السلام عليكم البنات، شراكم؟ شحوالكم؟ نتمنى تكونوا كامل لاباس وبخير وعلى خير يا رب. كما راكم تشوفوا البنات، اليوم درت لكم بسبوسه الكاوكاو، جات بزاف بزاف هايلة وما شاء الله. تبعوني البنات هنا نوريكم الطريقة. عندي هنا زوج بيضات، عندي وحده من الخميره، عندي vanille، عندي كاس الا ربع من الحليب، كاس الا ربع من السكر، عندي ربع كاس من الزيت، عندي كاس من الدقيق، وعندي كاس من الكاوكاو. طبعا البنات الكاوكاو سمرة محمص ورحيته. كما راكم تشوفوا هنا استعملت زوج بيضات تاعي، نطلعهم جيدا. هذه الوصفة البنات تجي ال goût تاعها كلي قلب اللوز، كلي يعني تجي ما شاء الله، عندها تجي واحد المذاق ما شاء الله. انا راح نضيف السكر تاعي، نضيفه تدريجيا كما راكم تشوفوا voilà، ونخلطه جيدا مع البيض. بعد ما يتخلط لي جيدا نضيف الحليب تاعي. normalement البنات نضيف الزيت، هي نضيف الزيت ومن بعد الزيت نضيف الحليب. voilà نضيف هنا الدقيق تاعي اللي قلت لكم البنات، الكاس اللي نكيل بها البنات، وانا نكمل اللي نكيلت به السكر والزيت والاخر، وانا نكمل نكيل به الدقيق والكاوكاو. حطيت الخميره، حطيت ال vanille، ونزيد ايضا نخلط المكونات مع بعض، ونزيد ايضا نضيف الكاوكاو تاعي. voilà بهذه الطريقة. هنا بالنسبة لل moule تاعي هنايا البنات درت له الزبدة وحطيت فوقه الفرينة، ونحط الخليط تاعي ونخليها البنات يطيب. هنا عندي كأس من السكر، راح نضيف له كأس من الماء، نزيد نضيف له ربع كأس من الماء، نحطهم على نار هادئة حتى يذوب لي السكر. بعد ما ذاب لي السكر البنات ضفت له فنجان من الماء الزهر. هنا البنات راهي وجدت لي بسبوسه تاعي. اذا حبوباتي هذه هي وصفتنا لنهار اليوم. اذا عجبتكم الوصفة تاع اليوم ما تنسونيش البنات j'aime، abonner على القناة ليصلكم كل ما هو جديد.